واحد يبيع في عسل والاخر يبيع بحذاه في الدقله كما تاكلوا بالصحة. ثم واحد جاب باش يشري ايتر عسل، عباله ليتر نتاع العسل، وقال للسيد اللي يبيع في الدقله بربي تعمل مزية سلفني ولا اعطيني كعبه نتاع دقله نسكر بها الدبوزه على الغبرة. لا مرة لا اثنين لا ثلاثة لا عشرة، ولا السيد اللي يبيع في الدقله يعيط هاي الطبوات هاي الطبوات. معلم دخل عليه مفقد لقاه معبي طاولة بالسفناريا ونازل يقرض. شنو يا سيد؟ ها؟ حاطينك تربي في الاجيال ولا تاكل في السفناريا؟ يا سيد مفقد بربي دقيقة يا صالح يعيش ولدي، تعرفش اقل حشرة في الكون شنو هي؟ سيدي الخرفشه. ايش معناها يا ولدي؟ سيدي حشرة صغيرة تعيش في وذن الناموسه. يا احمد يعيش ولدي اصغر حشرة في الكون شنية؟ سيدي ما تاخذش رايه مش الخرفشه. مال شنية يا ولدي؟ سيدي الترفشه. شنية الترفشه يعني؟ سيدي الترفشه حشرة صغيرة تعيش في وذن الخرفشه. تسمع سيد المفقد؟ انا خير حتى وناكل سفناريا ولا ناكل واحد منهم هذاك. درصاف ضيفت صاحبتها في الدار بعد ما فطروا وشربوا التاي، صاحبتها تسمع في الحس كي مك طراب. يا بنتي شنو الحس في داركم؟ قالت لها لا احكي على روحك ما ثم حد شيء. يعاودوا يحكوا ترجع نفس الحكاية طراب. يا بنتي شنو هذا؟ بسم الله العظيم داركم مسكونة ولا شنية؟ راهي جداي درصاك امراة كبيرة شوية في السن تعيط لها من البيت الاخرى يا درصاك. واحد معاه خطيبته يستنوا في الكار، جت الكار كما البارح صاب المطر، قال الشيفور حتى واحد ما يطلع في الكار الا ما اللي هذا يمسح رجله بالقدام الطبعة. كان الامر كذلك، اللي هذا مسح رجله بالطبعه بالقدا وطلع. المراة الخطيبه مسحت رجلها بالقدا وطلعت. مازال السيد هذاي هاو يمسح هاو يمسح، تعدد رجل درجين هو يمسح. يا اخوي اذا كان مش تخرج ولا خلينا مش ارواحنا. قالوا خنتم عليا انا؟ إيه قالوا ملا عشكون؟ قالوا كان باش تمشوا برا على روحكم لا راني شايع في خطيب. عزوزة طلعت في الكار لقيت عباد طيبة كالوجوه فهمتني ولا، قالت لهم اوليداتي معموكم الربي قعدوني، عملوا هكا قعدوه، هاي تعرفوش كيفاش؟ رقدوني رقدوه، زيدوا زيدوا قعدوني قعدوه، جيبوا لها وليداتي كاس تروط راني مت بالشر، جابوا لها تسكروط. تكلم شايب من غادي ما عجبوش، قال لهم هاي ايش بيك يا بابا؟ هبطوني يا ولدي لاباس. قال خير لا تقول عرسولي هذه. تلميذة في البكالوريا مشيت مؤخر شوي للقسم، قالها الاستاذ بنيتي ايش بيكي جاي تو؟ قالت له مسيو فما واحد يمشي وراي ويقلق فيا. هي عاد بنيتي ايش مدخل هذا في الوقت؟ قالت له مسيو راهو يمشي بالشوي. واحد عنده دبلوم في الطبخ، بالدبلوم تاعه هو يحوس من اوتيل لاوتيل، ما صدق يطيح بمدير اوتيل ولد حلال. قالوا صار انت عندك الدبلوم في التطبيخ وبطال؟ قال له ويا ولد عم. قالوا ما لا تعرف الطيب؟ شنو نعرف؟ الطيب هو اللي بعثني ليك. امرأة كبيرة شوية في السن طاحت في الحمام على ركبتها نفخت، هزها ولدها لل pharmacie، شافها السيد ال pharmacien اعطاها دواء ب 57 دينار. قالوا شنو يا وليد عمي ياسر 57 دينار؟ ليه؟ راني قليل 57,000 رسول الله، وبعد الله يودون ثبت روحك، هذه راهي ركبة دادة مش ركبة عادل السليمي. معلم تخلى عليه المفاقد لقاه نازل ياكل في السفناري. شنو سيد؟ حاطينك تربي في الاجيال ولا تاكل في السفناري؟ قال له دقيقة سيد المفقد يا صالح يعيش ولدي واحد وواحد قديش؟ قالوا سيدي وش علينا فيهم وندري عليهم في كل ربي لهينا بحوايجنا. يا احمد يعيش ولدي نصف مع نصف. سيدي خبزة. شنو رايك سيد مفقد؟ اما خير ناكل سفناري ولا ناكل واحد منهم اظن؟ انا اسمي ياسر مش برشا، مرحبا بكم في برنامج الباهي ياسر، عفوا باهي برشا. التقيت بهذه الامرأة أمي عسلامة، رافيك مزروبه ياسر، نقصد برشا. فين كنت سيادتك؟ يعني كنت في الصبيطاح يعني يا ربي. بابا مشيت لاباس عليا وليدي، روحت مريضه كالكلب. كل ما نمشي لهم يعطوني باكم تاع شاكسبير. ما هو لاباس امي؟ لا لاباس لا شيء، حوايج متاع نساوينا ودي اخطاك تسهل على العلة وبنتها. اش بيه راجلك مش معاك؟ ما هو في الحبس. يا لطيف، اش بيه؟ السرقة والقلب ما منع حد، خضاره وززاره وحوانتيه وطيابه وقهاوجيه الكل قلبها. رضاية الله والوالدين، امه جاباته من كرشها، مرطب لها طراحه الصباح وطراحه في نص نهار وطراحه في الليل. توا ذايا باش يربح ما كفاش، وذاك الكل يعميه ربي ويشد عنده الهربة وين. شنو هي الهربة وين؟ نوع نتاع مخدرات. الله يسترنا ويستركم وليدي دنيا واخرة. باهي باهي، هاي تونس الكل شاهد عليك، الا ما نكمل نشكي بيك ناع النفقة. تجيب الذري وتهملها تهامي بودجاجة. عندك منه صغار؟ عندي 16 رقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم خضرنا بابا ياسر امي 16، عفوا نقصد برشا. شكون يخدم عليهم؟ عندهم ربي وعندهم نا، لاباس عليهم في خير وعلي، في خير ونعمة. التلفزة بال couloir، ال frigidaire بالكوشة. سامحني يمي ما يسالش نسألك. اسأل على راحك وليدي، لا تحشم لا تجعر. شنو تخدم عليهم بالضبط؟ نملس عليهم في الطواجين، نقلع عليهم في الحالفة، خدمة شريفة نظيفة وعفيفة، نقردش نسدي، نكتب الحجابات، نداوي الكارف والراعف الخايف والجاهل والعارف، المقمط والكارك، الواقف والبارك، الشارد والوارد، النافس والوالد. هلا وشية ومنطق عالجية، عجال بالرية، نكتب حتى للكوارجية. بإذن السميع العليم نداوي المريض بعبد الحليم. ان شاء الله نبقى نمسد نبقط نحني نرقص ونغني، ما نخطى ما ندني. تعرف تغني زيادة، سمعنا حوايج. هاي لا لا سيدي لا لا. واو تحب تسرق ليا فني بالحرام. لا قلت لك مشني حرام، قلت لك مشني مغني. يا بنتي سعد باهي ما تغنيش يا سيدي. قلت لك مشي مغني معناها مشني. يا سيدي ماسي علينا يا، وحتى لمح بكلمة. يعطيك الصحة يا، ارتاح شوي. هي ايش تخدم اخر؟ كيف الحاشا من يسمع وانتم اطول عمر ثم ميت يعيطوا لي راني بكاية. بكاية بالفلوس زاد مازلنا نسمعوا ان شاء الله على راس العدو. كان لا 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 دموع برك نسموها دموع الرحمة بدينار ولحمة. وكان لا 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 من الدار للحية ب3000 وللي بان العظام ب5. ياسر 5، عفوا نقصد برشا. لا ياسر لا برشا، راهي ثم دوايات وفاصمات. لا وليدي وليد عمي احنا كي مسلفتهم. اش تخدم اخرى؟ ما ثمش خلاص ندورها تجازة. هاي تجزيلي ليان. هاي احفظ ديما حرف الطاء، لا تغلطا، رابح راكب شملطا، جت تمطا، توحي تفني تثلثا، تربع تخمس تقدسا، سيبر نيبر دق 10 بف، نحاسب دغلي بالماء الاخضر حس ومس، تطلع قريد العش. اسمك ياسر وامك؟ انا اسمي ياسر وامي سونيا. برجك بالحنشة وعظام الراس وقوب علمثة والراس الفرطاس، وقتك مش مساعد وعندك وعدة بها واعد، قل لي تخدم ولا قاعد؟ هاوكا قاعد. قاعد حتى تاخذ التقاعد. ياسر ميمتك عالجية طالبة منك المقربانية، زعما كي ناخذك يا ياسر تضناش تخلف لي شنيتي وبنية. يا شبيني مقطوع من شجرة انا ناخذ عزوزة قرنبو. ما لا تعرف كيفاش يا ياسر، انت مش تجري ما تمنع، تاكل ما تشبع، تقرا ما تنجح، تخدم ما تربح، شد في العكاز وقطع المشاز ولا تربح حد في العلي. يقول خالتي هنيه ياسر يهديك ربي يا رسول الله، ما خطرتش على بالك يوم تسهل عني يا ياسر. هو صحيح الهوى غلاب، وقول محمد عبد الوهاب يا ياسر. شيء الله يا رجال الله، يدقوك وينفدوا فيك ياسر يا ياسر. قدها والفيد وحاجة يمدها محمد سيدي سبق ايدي قدام ايدي يا حلالي يا ربي. ربي ونهم ولاد الحلال ترى هيا ترى اعطوني حوايج ما تحقرونيش يا خليق الله، هاي اعطوني يا سيدي حتى كف. بابا على السلامة. يسلم ولادي، هات ترى اعطينا حوايج لله. بابا الاذاعة معاك. اه الاذاعة. لا داعة، لا لا وليدي، ما مصباح وحدي ما معايا حد. لا داعة دي مرتك ولا لمن؟ لا لا بابا نقصد الاذاعة والتلفزة. لا داعة والتلفزة، هي وليدي ان شاء الله ديما معانا وحدانا بركة لالانا مباركة الحنانة. مرحبا بيكم وليدي. هي ايش تعمل بابا في حياتك؟ هاك تشوف فيا نطلب لله اللي يعطيني حوايجه الله ان شاء الله ينوب عليه، واللي عنده ما يحبش يعطي الله ان شاء الله بجاه النبي ينوب عليه. هيا فك علينا منهم. بابا عندك صغيرات؟ عندي 5، ماتوا 6 قعدوا 2. يقروا ولا ايش يعملوا؟ طبعا واحد منهم هاو يعاون فيا، ما يطلب معايا، وكذا الخدمة ميتة نبعث سارج الأعمال على ربي، هاني نعلم فيه من تو في السقوط وفي قلة الساحة وثمش ما يطلع راجل. وولدك الاخر ايش يعمل؟ الاخر ما باش ياخذ الراي، هانو يقرا في السانتيتيان. في السانتيتيان في الخارج؟ هي في الخارج يقرا في الرديف. واحد سوفارج ما يجيش راجل، شريت ليه البيس منفع، شريت ليه الزرابيط منفع، شريت ليه الكورة وما دراك. نحبه يتعلم الكورة باش يطلع راجل، يغفلني ويمشي يحل كتاب ابن الكلب. نهار قلت له، قلت خليني نجربه، قلت له 5 في 5 بقديش؟ قال لي ب25. يا اخي باش تقعد للتو ب25؟ واحد جحش طالع لامه. هاو ما هو الواحد بابا يحاول باش يسعى في الدنيا هذه، فهمتني ولا؟ شوية سعي. هاودي وش من سعي؟ النعجه ثم نعجة اكبر من داده والجلد على العظم. قلت له واش اعطوك فيها؟ قال لي 240,000. اتلفت بعيني باش ياكلها الدود والتراب، نشوف النعجه مطبسه راسها وميتة بالضحك. النعجه لولا ما جدتش عليها ولدي. اخ انتيا سامحني وليدي، يلا ولد من تقرا معناها مش ولد حامد. لا بابا انا ولد الاذاعة والتلفزه. ها ونكرف امه وابوي. ها معرس ولا؟ اي بابا معرس وعندي صغار. اصبر وليدي، واش باش تعمل؟ هذاك حال الدنيا، والمراة بتاعك معرسه. شبيك بابا تحكي هكا؟ ما لاباس؟ لا مازالوا يسمعوا فينا ولا؟ بالطبيعة انت تو بابا على الهواء. يا لطيف، نا على الهواء. لا باس وليدي، لا باس، ناكل راسي وليدي وراسك انت وراس العربي ولدي في قبره، ولدي الباهي من اللي مات ودفناه ما سمعنا عليه شيء. مرتك بابا مازالت تعيش؟ ما هذا تغسل ليا في القشابيه، هجم عليها الواد سكوتي، غاضتني وليدي قد صبري في الدنيا. الله يرحمها مرتك. ما تلال القشابيه. قال لي مرتك ان شاء الله من فمك الربي. اوه يا ربي، لا تغتني، لا تغتني moustique. مستير؟ لا بابا moustique معناها ناموسه. ناموسه؟ لا ساعاتك ناموسه قلت حليلي تنازعني عقربان مات هو. على كل بارك الله فيك بابا. تنجمش في اخر هذا البرنامج تقدم لنا حاجة، مثلا اغنية والا شعر؟ شعر؟ هي ها نقول لك الشعر. هني من حيدك للدادك وحيدك للداش، وادي حنيدك بالحيداتي ويدك وفاش، ها هي من حودك لا هذه من قلوده وفاش، هذه من حيدك ما هذه من حوده وفاش، ها هي اي وهي دلاكي باش وقداش بادي حمادي دلاكي باش، ها هي من بابا يعطيك الصحة. الكلمات هذه بتاعك انت؟ هل بتاع من بتاع ها هي من حودك ما هذه. يعطيك الصحة، يزيك بابا يزيك. هاي في نجمش مثلا تقدم لنا في اخر هذا البرنامج ويعطيك الصحة اغنية؟ غنية هي. ساعد روحك بابا، ساعد روحك. اللي قلت لها ما تكفريش الهريسه بنت الكلب. الخطوة الأولى والمشكلة، عفوا المشارك رقم 1، اتفضل سي قدم روحك. أنا نحب روحي وهذاك علاش باش نقدم روحي فداء للبرنامج. نايا اسمي المانع، المانع الباهتة، ديما مانع وباهت كيفاش مانع. على كل حال نحب نشكر روحي جزيل الشكر وبارك الله فيا ويعطيني الصحة على التعب اللي عانيته في الثنية، ويرحم والدي، وإن شاء الله وأنا متأكد باش نكون عند حسن ظني. وانتم كان لا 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 سمعتوني، هاوينو ما سمعتونيش وحقرتوني، بحول الله ما تنجموا تعملوا لي حد شيء. وتو هاني عاد باش ننطلق. العمر قضيت حزين مهموم، اخلص من الهم الاقي هموم، على دمعي اجيب على دمعي اقوم، واقول ده نصيب مقدر مقسوم. يا ربي على مدحي. ايش بيه هذا؟ ايش بيه هذا معقور؟ لو عاد وكلت مكلوبه. خلوه يرتاح، خلوه يرتاح، ما تعطوش الماء، بعد عليه الماء يا ولدي، خلوه يتنفس، خلوه يتنفس. ايجا ولدي، ايجا، ايجا بحدايا، هاي يعطيك الصحة ولدي. اولا ما نحبكش تبكي، راك راجل، الفايدة فيك انت. واش رايك في البلحوحة سي محمد؟ البلحوحة، بلحوحة. نشكرك ولدي على هذا المجهود. هذاك كله مازلت ما تعشيتش، رغم اللي عشانا بالحمرة. استر ربي ما تعشاش الراجل ولا رانا رحلنا. بما انه عشاكم باللحم، تعرفش شنية المقام اللي كنت تغني فيه؟ المقال هذا نسموه سماعي مرتاح. يعطيك فزان يرتحك. تعرفش انها ولد؟ كان الصدق ينجي الكذبة انجا وانجا، نعرفه ما عرفها سطحية. على كل يعطيك الصحة. بالنسبة لصوتك ولدي يعتبر مصيبة، مش في وجهك، مصيبة من مصائب الدهر، يفكرني بأتعس أيام حياتي، كارثة عظمى من كوارث القرن القادم. الصوت هذا نسموه نحن أهل الاختصاص بالسحبة معزاوي. قالوها لي يا سي محمد، قالوا لي صوتك متكلم عليه السحاب. فعلا، يعني فيه من صوت السحاب والرعد، ومن صوت البهيم الهايج، ومن صوت المعزة، سحبه معزاوي. نحب ولدي نشكرك ونعطيك جائزة لأول مرة في برنامجنا، تتمثل في مخلة متاع شعير، وأيضا هدية متواضعة لا قدر الله على ولدي يعيطولك في مهرجان من المهرجانات، وهذا مستبعد، وتلقى روحك راس راس مع الجمهور. الهدية هذه تتمثل فهمتي ولا في كاسكة متاع موتور تحمي بها نفسك على ما ياتي. اخيرا ننصح ولدي بجبيره فهمتني ولا متاع بصل ومن روبيا، باهية ياسر للسخانه والقفقافه، وتروح تو تغم على راسك وترقد، تو يرجع فيك شهد العقل. بالسلامة ولدي، يعطيك الصحة، رد بالك من الكراهب. شوف شوف نوفي نوفيكا، شوف شوف جو موزيكا، شوف شوف نوفي نوفيكا، شوف شوف جو موزيكا. واحد مشى للعراف قال له شوف لي مستقبلي، قال له 10 سنين وقدام تعديهم الدور ولا هي، وبعد قال له بعد تو توالف. خليقة دخل الطباخ طلب كسكروت وخرج به لبرا، جاء صانع للطباخ قال له رد بالك يا ودي هذايا راه يرجع يعبث بينا اصل. ايه قال له شنو الحل؟ قال له الحل تخرج الفريجيدار. مش مدخل الفريجيدار، قال له تحب تمنع يلزم نخرجوا الفريجيدار لبرا. على ظل مين عملوا هكا خرجوا الفريجيدار لبرا. دخل سي الخليقة شنو؟ حاط لي موسلام في الكسكروت تحب تقضي عليا اليوم نهارك. قال له صار انت هو اللي عندك موسلام في الكسكروت؟ اي نعم، صح عليك ربحت فريجيدار. شايب حب يكري صالة متاع افراح، طلب عليه مول الصالة مليون. قال له ولد عمي العريس والعروس راه معلومات. واحد مغروم طفله لكن هي مش حاسه به. نهار عملت له تليفون قالت له عبر لي على مشاعرك. قال لها كان هدفي في الحياة ان اكسب حبك، ان اكسب ودك، ولكن يا للخساره لما تحقق الهدف حسبوه تسلل. طلعت يا فجري بدري ما وش كنت استنى فجري. بري بري يا برقوقة بري، راني برقوقة بقى باو. في بالي بيك بنت البرق الله معافينا. لا ما نجينا مراقد لا لا. هي دفع الله ما كان اعظم. بري بري وحش الصرا وبروقة. ها بنتي اسكتي لا تلمي علينا الجيران يسخلوني مت. حتى انت تعرف الفن. نا العالم لا جمع يمن بيا يعبدوني عباد، يعدوا فيا على التلفزة وعلى الراديون وعلى الجريدة. دخلت لديار الناس الكل بدون استئناف. هنا نقول واش به العالم شاعل بالحروبات، راكي ندبتي فيها الكل. على كل حال تو نكلم عليك مدير مهرجان الكنتول. احقرني يا البورصات، عندك الحق ما تعرفش قيمتي. من فيروز في لبنان وانت ماشي حتى شاكيرة في الامريكان، كي نغنيناه يموتوا الكل. هاك بديتي بوب كلثوم والاخرين ان شاء الله بعد عمر طويل. اسمع انا راني نموت كان على عناء بالحرام ما نكلم ليك شاكيرة تو في قلب لاس فيغاس في قلب الامريكان، حتى كان عارفتها متغش عليا. وعلاش متغش عليك؟ ماشو سيلفستر مات. سي شكون؟ سيلفستر ولد راجلها. واش قلت له؟ ما تلزنيش للكذب، جريدة تقول مات بالصقع، جريدة تقول مات بالضحك، تجي جريدة أخرى تقول مات بالشر وما تفهم حد شيء. اسكت اسكت خلينا نطلبها. 0 0 0 48224 point virgule double v double v double v internet com شاكيرا net point final. الو تو تسمع الركه البورصادي. الو شاكيرا برقوقه برقوقه بقى باو معاك. Oh, hello برقوقه. It us and It's the puff and Sylvester Apotovi. Excuse me يا شاكيرا خيط. قالت لك ضربات السمش يا البورصادي. ما دامهم يضربوا في القلال خلي الاخر تضربهم السمش. شاكيرا yes البركة فيك، بيني وبينك ربي وخيتي. الو yes هذا ليك العاهد والعاهد مروح الربي خيتي. لا سمعت ما سمعتش كان امس ما دريت ربي قالت لي يا مادونا ولا هو مارادونا. استغفر الله قالت لي يا ماريا كاري. is patch on a dot mind. يا شاكيرا مشني نكذب. I don't laugh. ناكل راسي وراسك انت وراس ماريا كاري وراس مايكل جاكسون وراس دميستر الصوص وراس سيلفستر في قبره. سيلفستر طويل الرقبة، سيلفستر ضرباته البق. شاكيرا قعدتي هجالة كل ليلة تباتي في حالة. شاكيرا قعدتي كالكنقر ما وبر ليش وازن ننقر. شاكيرا قعدت هزت ان شاء الله على راسك حاشا المحل ان شاء الله بعيد يا لطيف. القواد قواد وكان مات ولدك ما تعمليش عليه كيمك. شاكيرا yes هذيك الدنيا it's the life وما عدتيش تندبي بظوافرك راهو حراء. ما عناش نحن العائدات والتقاليد ذي تمروا. كان سهر ربي ولا في الأربعين تو نجي ونجيب معايا قرداش وخلاها في وجهنا بالقرداش راهو حلال محلل. برقوق شبابة المخلوقة يا شبابة برك والله يا عندها روبة very very easy خصوصيا كي تلبسها على الخوا البرصاد. البرصاد يا كبدي خلي نسكت. اسكتي اسكتي جلدي شوك ملاتي ترى خليني حتى انا نعظم لها الاجر. هلو بشيرة شاكيرة عظم الله واجرك مخلوقة. برقوقة عرفتني قالت لي البرصادي. هلا تسخالها كيفنا يعرفوك علاش تمشي وعلاش تجي. رد بالك من الكراهب. شاكير بكمباور امام بكمباور نحبوك. نقدم لك ذات نفسي، نعازب وماخذ مدرية، هوايتي الجمال. هي شفتك مرة في المجلة والله ما انقذتي علي الوضوء، أخذيك فك المجلة عينيك ولا عين دراهم؟ شكيرة. Yes. أبعثي لي معموك الربي بوسة على الهواء. هيا يرحم أمك وإن شاء الله في حجة. يا شكيرة سامحيني نقول لك، نقول فيك كلمتين. نارا يا ثقافتي يا فرنساوية، ما تاخذيهاش عليا une fois pourquoi pas، راني مرات تخطف مرات tant de fois. شاكيرا et moi سدي سدي بلا nous partageons petit pain كي طريحة dans le chemin c'est moi qui prends par la main. Thank you بقصادي thank you. Arithmétique لا thank you، انت هي thank you. Thank you very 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 much. Very very thank you كيما حشمتيش. ها راي تشكر فيك البرصاد الجهل مصيبة امسحاها فينا يا شكيرة، بس خليني ننسى مزيتك منين ذبحتي لي علوش، وكان جيب حذايا نذبح ليك حلوف بزمزومته. تستاهل حتى هي الذبح. رانا زلماء يا شكيرة. قولي له تجي فك الروبة اللي حكيت لي عليها. شكيرة نذبح ليك راجلي، المهم الراحي. ما تاكلش الشارف، نذبحوك انت لحم تكترة. شكيرة هاك مايكل جاكسون زهرة بتقابلي فيه. ياس ايت اف ايس انت ياس بعطي. تتذكريش براس جدودك في طهور بنت مادونا هاي ذم في لاس فيغاس، منين عرضوا علي انا وياك وهو ماري كاري والجماعة الكل، منين غنيت لهم غنيتي المشهورة انا نطفي النار تشعل الاخرى. يا رحم والديك الغنايه ذيك ليلتها باش يغمس فيا عيني عينك، ما عندكمش نساوين في لاس فيغاس، الراجل الضاربة اثنين وكان ما جاش ناقص خطايا يعمل واش يعمل فيا؟ ها؟ يخزن البنات الرجال، واحد مصنوع كيف هذاك يغمز فيك بالحرام اللي ما نركب ليه تو. اخطانا مني واش فيه ما يتضرب، واحد stupid اقلب اقلب اكل كسر. ما تبكيش يا شكير، ما تبكيش مع ضيعتك وما عطيش تسلفي من عنده. واحد جيعان يسلف كان بالله انت الرئيس، قول له مسلم عليك برقوقه وقالت لك راجع علي فلوسي، نسيت اننا عملنا حفلة في الشمبانزي في باريس. هذاك يسموه كذب السماعة. تسمع فيا يا شكيرة؟ Yes. ليلتها مارقين فيه ويعيطوا بقى باو بقى باو بقى علينا، راهم يقولوا بعو بقى باو. يحمر مني يعمل لك يفصل علي ب5 مليارات، ما يهمنيش في الفلوس ما كنت عارفيني انا، اما وعلاش السقوط نتاعو برك يا ولدي يقلبك الكسرة. ها بنتي يزم الكذب لا طيح علينا نشد في مسناحه دارنا مبنية بالخطر. واكا فاندام يعمل لا يتمثلي معايا ونعطيك 15 مليار. واش المحقراني جيعان لي هنا باش يمثلوا بيك فيلم رعب. الو شكيرة، الو برقوق برقوق، تقعدي طيبين حاجة ناكلها. بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله لمنام خير. Korobato no gaya, korobato mera ja, korobato mera shan maharaja gaya. أليف وشرقو شمرقو برقو بشير تغشش عشعره حرقو. سلعف دني كشمس دجني كدمع جفني كخمر عدني. يا دنيا حني واشبكي عني ماذا أدني يا ربي عني. يا ولادي من جماله يا ولادي من خياله والله ما على باله. رأيت علجا بباطرنجا لها توجى فلم يثني. عرضتني حالة البارح كيما لا قلت لها لا مروح باش نني، حتى تبدت وقد تصدت لنا وملت حلول دني، حتى نباها تحب الفكاهة قالوا لي عليها مش من سني. يا أولادي من نباها يا أولادي من تداها أغمى عبا اللواء. فحت بريحي كريح شيحي يوم صبوحي ويغجني تجني، العرافة فضة سناها فضة عضتني عضة قالت لي جني، يسقيك ساقي على اشتياقي إلى التلاقي بماء مزني، أحب منيا والطفلة دنيا كذلك سنيا عيني للني. يا أولادي من جماله يا أولادي من خياله والله ما هو على باله. يا من لحاني على القيان الله شاني فلا تلومني، أعطيني وذنك أخي من فضلك من بعد إذنك خليني نغني. مع السلامة العجلة من ندامة ومن السلامة أتأني، يا إلهي كم أنت باهي والله باهي يا ربي حني. يا أولادي من جماله يا أولادي من خياله والله ما هو على باله. يا أولادي من جماله يا أولادي من جماله يا أولادي من خياله والله ما هو على باله. ولاد صغير يسألوا فيه قالوا له شنو الفرق ما بين البرق والتريسيتي؟ قال لهم البرق يجينا في عينينا والتريسيتي يجينا في الفاتورة. جمعية منظمة رحلة لليتامى وولد عمي قتل له بايو باش يمشي معاه. معلم يعذر في تلميذ مشاكس قال له كيفاش تقرا في السنة السادسة وما تعرفش طارق بن زياد؟ قال له سيدي والله ما نعرفه لعل يقرا في السنة الخامسة. ولد عمي مربي دجاجات يدبر بهم في راسه، جو قالوا له رد بالك من انفلونزا الطيور. انفلونزا الطيور مربي الكلاب نلعب نلعب. garçon في بار مرض بالحكه، مشى للطبيب عطاه بوماضه قال له بعد جمعه ارجع لي. نحن الواحد ما كيف يرتاح ما يرجعش للطبيب، نهار يعمل في دوره تقابل بالصدفة هو طبيب، قال له شنو مازال عندك حكاك؟ قال له لا الحكاك تمت مازالت كان دبابس. حاشاكم مهبول حب يختبروا طبيب، قال له تفهم في الرياضة؟ Bien sûr. كيف تلعب البرازيل وموريتانيا شكون يغلب؟ تو هذا سؤال دكتور، البرازيل تغلب. يعطيك الصحة. تفهم في عالم الحيوان؟ Bien sûr. أما يغلب الذيب ولا السردوك؟ تستبهل فيا دكتور، bien sûr الذيب يغلب. الحمد لله. ولدي أنت تو لاباس عليك. ايش استنتجت من السؤالات هذوما؟ والله ايش باش نقول لك، ال finale بين الذيب والبرازيل. خالتي خيرة، خالتي خيرة، أو أخ تشخري، أخطأني يا خليفة أخوي خلنا نشخر. تشخري على الخواء. أخطأني أخوي، مخي خاش الخلاء. خشمك منفخة خالتي خيرة ويخرخش تخرخيش. المخدة خايبة. وخري وخري. أخطأني دخت أخطأني. خالتي خيرة، الشيخ البخاري مربخها خلا شواخ الخنة. شواخ الخنة، شواخ الخنة. شواخ الخنة خالتي خيرة، شواخ أخت خدلج خالت خنطر خوب الخراط، مخلي خالتي خيرة الخير والخمير، خد الخوخة خيال النخلة وماخذ شواخ خشام الخروبة. نا خير الفخراني، خدود الخوخ، ناخذ خليفة المخارتل تاخذه كالخه وفرخه ارخه. النفخة وتفخفيخ يخدم في مخه عشواخ الخنه. هاشمو كيف كوخ تقول خاسر في الخارب. الخامج خامج يا خالتي خيره، الربوخ خليته خامج خامجه، اللاطخ والملطوخ، الخانق والمخنوق، الدايخ بالخمر دايخ، والشايخ في مخه بالبوخ الشايخ، والمخدر مخه بالمخدرات مخدر. خناقتني بالدخان، مش مخدرة خليفة خي. خاطيني نام الخوف كرسخت حذا خوليو خلكخ. خوليو خلكخ من الخارج، من الخارج، من شاخ ماخ. ما يخافش في الربوخ، ما يخافش، ما وخاطب بخت اخت سكالخي. مخبوط في بخته خبطه في مخه، مخلي خولة اختها بوسط خالها تخرت خدامة الخارج وماخذ بخت الخشبة. خيط خليفة واش طابخين في الربوخ اخوي؟ التمخميخ بطيخ ومخارق. خالتي خديجة الخرخوطة، خالتي خيرة طابخة ملوخية خروف بالخضرة قرشف وسبنيخ. خلي ماكل خامسة خايبة خايبة خامبة، 5 خبزات ومخملتهم في المخلة. ختامها خيري الفخفاخ وفخري الفاخر كي شيخ بن بوخة. الطخ خالتي خروب واخطف الخليل والخلخال خلاها دايخة وليخ. خلا ليخ خلط خليل الخباز ومختار الطباخ والاخضر الخباز. خيري متخبي في خربة النخل، خرجوه للخلال مخلي، سقسقوه تسخسيخ، فشخوه مختار يخج وخليل يخل. من الخضان ترخف كي ترخف داخ كي داخ شخر كي شخر خر كالخرباطل. في الاخر خلعوه خلوه في خلعه. خلي ما خمخوه اختر خماج البوخات، وكان الاخر يرنخوه في دار خالته اخاطر خايب اخوته خير منه. خالتي خير من الخريف وانت تشخري اشخري اشخري، هاني خارج. أحسن التسجيلات الرقمية شركة الأشرطة الجديدة نوفيكا. الهاتف 71 321 395 و 71 323 697. الفاكس 71 323 514. مع تحيات نوفيكا كاسيت. ولد عمي ناجوه قالوا له امك ماتت. احليلي نعلم ميمتي وش قتلها؟ قالوا له راهي شربت الجفال. احليلي على ميمتي جدي ولا عادي؟ معلم تاع sport ياسر في التلامذه قال لهم شكون يعرف الاسم الحقيقي نتاع مارادونا؟ تكلم تلميذ قال له سيدي اسمه صالح. باش عرفتوا ولدي اسمه صالح؟ قال له سيدي ياك النهار نتفرج في مقابله نسمع في المنشط الرياضي يقول والان مخالفة لصالح مارادونا. طفل صغير طاح في الشارع مشى يجري لباباه قال له يا بابا عيني حمراء. قال له حمراء فيها الزروقيه على الجناب؟ قال له فيها. فيها التراب؟ قال له فيها. زعما توجع فيا؟ تلقاني مازلت راقد لما جاباتك عقرت ناحي الدخان تتكيف امامي. سامحني يا باي تو نعود نتكيف وراك. شوفك اللي عليه كالثور، واحد يخدم في معمل، واحد في وزارة، واحد في داره، ولدي يخدم في بدلي. زايد يا ولدي جبت لي يطرح عسل مغشوش. المغشوش ما لقيتش هباي كان حر. لوجت بالقدا درت هباي بلاد كاملة عليه يطرح عسل مغشوش شي ما ثمش. ما عدتي والفت بالمغشوش كيفاش لينا التو. هات الحرة سيدي قاسمي على ربي. صدقني يا باي وليت مبرح فك السوق اولادي فيكمش ولد حرام يبيع لي يتر مغشوشه. اولادي راهو عندي مريض شي. ما لقيتش حتى واحد ولد حرام يا رسول الله. حتى كان ثم باي قليل ياسر وين مش نلقاهم تي هو الماء ردوه مغشوش باش يحبوا يقتلونا بالعطش. باش كيما نقولوا مغشوش. قال لك الله ما عارفين نلقوا فيه الحليب ولا وشي. يا لطيف، ان شاء الله بعيد. وانت واش بيك تطلع برجليك؟ لقيتني شوكه في رجليا باي، تحبني نطلع بيديا؟ لقيتك شوكه جاتك جلدية. نا دقني ربي. هذاك دعايا. يا نعم عليك، قلت لك وعلاش يا باي وش عملت؟ قول لي واش عملوا ليك؟ سرقوني عروني لما خلوا ليا، علمناهم الحماية ولما ساعده رماني. قلت لك يوم الينا ويوم علينا. يوم للينا قبالنا هاي ديما علينا، ما باش يجي حتى نهار للينا. وسرقوا ليك باي؟ نحو ليا ال portable وحكة النفة. فيش كنت شك؟ جات في مخلوقة شباب النزه قمرة ليلة 15، قالت لي دخلني على النوم، وهي وليدي نقول لها لا، وهي شبابة ياسر، عادي بروحي منين نسلم عليها. بالبوسة باي. واش مدخل والديك؟ تحبني نعضها مالا؟ وبرا راني بوستها عوض بيها، والتونسي للتونسي رحمة، واللي تحبوا تقطوا عليني البوس من البلاد. أباي واش بيك؟ تقول لا يا النو، تنو ساعة عندها عام ما صبتش. قلت لك بطل البوس أباي، راك عملت الفضح. قال له التونسي للتونسي رحمة، توري لي فيك. تنا ولدك عمري تو برشا و40 عام من خلقت ما بوستنيش. واش فيك ما يتباس؟ وجهك كله سوق حاشا نعمة ربي يسرق ومدخن، تقول بيت تدفع على عجلة. أشب منك. سكر فم، سكرك الشباك، الدنيا باردة لبرا. خلي كاكا باي، محسوب كي نسكروا باش تسخن لبرا. واش تم في الرحبة؟ مريض عندي ياسر، ما بوستش، ما سلمتش على الناس. ناس ابايا كما تعرفها، ناس تعفس ترفس تربش تنبش تحب تكبش. القاور يقول امشي بشوي توصل فيسع، ونحن مزروبين وين ماشيين لست ندري. لست ندري. بدل لك لمبوبة تحرقت. يضربني الضوء. يضربك الضوء لهنا. اباي راني نموت. اخ انت حي باش تموت، بدل لمبوبة خلينا نمشوا ولدي. وين اباي؟ هزني للسبيطار باش نعمل حشاك تحليل على البولة. عندك بطاقة علاج؟ لا. عندك فلوس؟ من السماء. مالا واش ماديك اباي؟ واش فيها سبيطار تزغريت اكثر من الكسكسي؟ اما عندي ليك صفة طبيب رعواني، راجل مبروك يخدموا معاه الشياطين الحمر، يعمل ليك تحليل بالحيلة تدق النيلة ب3000 برك، وما غير تخسر شيء يا باي، حتى البول عليه هو. اخطاني منهم يا راجل، هاك العام انت ما كحرف. نا احرف اباي. هي وليدي يحرف مشو في وجهك، انت ولدت منا وخوك مات منا. جابت ليها مد باش يغسلوا، قالوا لا يا راي داياته طيبة، طلب عليه 50,000. ليش يا رسول الله؟ دي هو الكاميون بيرلي في الكوكس يغسلوه ب10,000 برك. سايب عليك ناس ما تخافش ربي. وانت وعلاش ما غسلتوش وحدك؟ ممنوع عليا. ما فهمتكش يا باي. وقتها عامل زوج شراب يا راجل. من دنيتك لجنتك. قلت لك مالا عندك الحق. ما تقولش ليا امك وين مشت، استحشتها كما نقول. مشت تقري. مشت للزردة باي تتحايل عم خليق ربي، ما تعرفهاش. صحيح اليوم والجمعة. وما عادش باي تجبدها لي على لسانك. نسيت منين شكت بيا وربطتني. وعلاش؟ منين عطيتها زوز كفوف. هاي ما لو كان عطيتها طريحة نباش القبور كما عطيتها لك انت. ويناهم منهم الطريحة ما قديم تضرب فيا. تو نضربك باي زعما نكرهك، عندي بيك بونتو، ما عم مصلحتك باي اخوي، نحبك تطلع راجل. اما هي تو نقول لك عليها يا رسول الله، على عطيتها زوز كفوف تربية تضربني ب6 شهور، ضربة 2 راني مرضعاتك، راني مرضعاتك، كان بالها على جغمة الحليب تو نشري لها بقرة وتخطاني يا سيدي. من دنيتك لجنتك ولدي، اجا هنا وين ماشي؟ ماشي لولد الحاج باي باش يقطعني لإيطاليا. الطفل هذاك مش نعدي بيه مستقيم في الخارج. روح الدار ولا؟ زعما ينجم يقطعك. ذري الحومة شكون قطعها مش هو؟ اعطيني مليون باي لعليه يهديه ربي ويقطعني حتى انا. مليون وليدي ما نعرفش نكتبه بالستيلو، برا لعمك راجل ماركانتي تو يعطيك. عمي ما عطاش الروح، وذاك في منام ربي يلقى روحه يفرق في الفلوس، حلف لعاد يرقد، خالي باش يعطيني نا. نعرفوا واحد كلب عنده 5000 خير ليه من رضاية الوالدين. ان شاء الله فلوسه يشري بها كل دواء حاشا من يسمع. واش يا وليدي ياكل فيك؟ نعمر في قارو على الغش. نعمر في قارو؟ مدخل لي المخدرات المحلي تحب تبصيني؟ قال لي نعمر في قارو، مقرون باش تعمروا. اخرج علي مش ولدي عليك اللعنة كما نقولوا ورحمة الله وبركاته. شبعت عطيته بدم بصمت هدي قعدت ثم. كيف شبع اعطاني بدم كسر لي من كتفي عظم. انت هجتك ليا تجلطهم بستة دم. انت هجتك ليا تجلطهم بستة دم. وسع خلنا خير لا تباصيني. علاش اتعرض ليا علاش جايب ليا كمشة وباش. علاش اتعرض ليا علاش جايب ليا كمشة وباش. اختارني اكسرني ضربني على عيني. بات نلوج في العراس واحد كيفي مركح باس. بات نلوج في العراس واحد كيفي مركح باس. نعربط نبركش معمل على يا حبيبي. يا ما عنديش كتاب ما عنديش علاش نخاف. لا يا ما عنديش كتاب ما عنديش علاش نخاف. من غيرك يا حناني والله ما نكسب الناس. قلبي على قلبه حجر علاش تبرتج فيا علاش جايب ليا كمشة وباش. علاش تبرتج فيا علاش جايب ليا كمشة وباش. الرحمة الرحمة ويني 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 ويني. شبعت عطيته بدم بصمت هدي قعدت ثم. كيف شبعت عطيته بدم. فلاح في الجبل مربي نعشتين و10 كلاب صقرهم حشاكم سارق. مشى في الليل دبه دبه شافاته الكلاب جو يجروا. الحجر اللي طبس عليها يلقاها لازقه في الجبل التحريكه. لا مال ولد حرام يربط في الحجر ويسايب في الكلاب. راجل كبير في السن عمل accident حشاكم تشل التحريكه. لا ايس منه طبيب. نهار حطت عليه ذبان على خشمه نشها بيدو. شافاته الفرمليه مشت تجري للطبيب قالت له يا دكتورك الشايب اتحرك. كيفاش؟ قالت له راهي حاطت عليه ذبان على خشمه بعدها بيدو. قالها ملا دواه سهل مستقبلا ذبانه صباح ذبانه نص نهار ذبانه في الليل. واحد عنده حكه في ظهره ديما مقلقاته. ثم بلايص كيما الناس الكل ما ينجمش يحكها، ما ينجمش يحكها وحده. جا لخوه قال له حك لي ظهري. دار له من تالي قال له هنا لا، وين هنا لا، اهبط لوطه شوي، دور على اليمين، marche arrière، بوه تعرفش كيفاش شيء موش هذا الساس. صور لي مربع في ظهري ورقمه من 1 حتى 20. قال له سيء حك لي تو رقم 13. واحد جاب زوز توام قالوا له باش تسمي الاول؟ قال لهم مفتاح، والثاني مفتاح، الاثنين مفتاح. هاي قال لهم ما باش كي يضيع واحد نلقى الاخر. راجل مربي معزي يدلل فيها خير من ذرية، حتى التلفزة على ذمتها. تغرمت ليه بعالم الحيوان والافلام وخاصة برنامج دليل كملك. نهار مال منها حب يبيعها هزها للسوق. الجا الاول قال له تاخذش فيها 100 دينار. هزت راسها المعزه قالت له نرفض سي الكاف. عندي ولد عمي ذكي برشا، نهار مشاه هو صاحبه صيدوا في جبل، صاحبه جبد لوقيده باش يشعل سيجارو، العرف الاول طفى، الثاني طفى، الثالث شعل. قال له شبيك يا ولدي؟ ما من الاول شعلت العرف الرابع انت. قال له صاحبه برجولية نحب نصيد ارنب، عندي ياسر عليها. العادة هذه هي تحبش تجيك الارنب وانت قاعد في بلاصتك. قال له ماذا بيا؟ ريتك الشجرة ذيك؟ قال له شفت. توقف وراها وتقلد صوت السفناريا. اخسر وفارق وقول ما لا طراحه، اخسر وفارق وقول ما لا طراحه. اسمع اسمع يا هذا يا انت يا ذيليكا، ايش بيك اعمى ما تسمعش؟ نعمل لك appel. علينا؟ Bien sûr عليك انت، ايش تعمل قدام الفيلا نتاع بابا؟ سامحيني بنيت عمي، ناماني مرماجي بعثني الشيف باش نشري ليه رطال 50 شوي، راح لي دينار قدام حوشكم. فين بالضبط؟ هوني في ال période ذي شوي بنيت عمي زدت رحتنا. زاد اخويت بالله شفتني شامس وين نخدم. نعرف عليك انا. ها ايش اسمك انت؟ معمولك ربي خويتي راني تيم. قلتك ايش اسمك؟ عبد الحق الحقيقي. ايش بيه وجهك مشوه؟ النهارين نخدم وربي ما هو راقد، هاز على ظهري زوز شكاير ciment، زوز لستو ال. سمعت انا ماني تيم شوي زلقت في الدروج، طحت في عين البلة، جيت ما في بيتي طحت في بيت البان وجيت ما في عيني بلة. اش بيك لابس هكا؟ شنو هي هذه؟ هذيك نقولوا لها قشابية. قشاشية؟ عليه لابسها recherché انت يا ماكش ترى في الزهور وفي شقائق النعماني، ريت الشمس محلاها خيتين السماء وانت لابس لي قشاشية. انت اختر على الصغار، interdit aux moins de 15 انت. علي انا تعرف لو كان نشكي بيك لوزارة البيئة لعديوها لك اعتداء على الطقس الجميل. سامحيني خويت، سامحني يا الطقس الجميل، بيني وبينك ربي لاني بالعاني راني تيم، وكان جا عندي ما نلبس والله ما بغضتك يا الطقس الجميل خوي. ريتو كلبي في الراقدة؟ ريتو. نمشي نوشوش له في وذنه يشدك يمرمدك يدشتك ثم يقرمشك ويمشمشك وبعدين يقطعك تقطيع كيما يقطع بابا مطلب الشغل ويرميك في سلة الهملاوات. الكلب هذا هانو مسكين راقد على روحه تقريبا حتى النبيح ما ينبحش، يشف الحجر، وكان تاخذ العينات يشري ليه كلب عربي يعس عليه ما كانش تو يسرقوه. واش قلتي؟ عطسة عطسة. العطسة بدلوها ولد كيمك. شنيا؟ قلت لك تعطس القطة لا تتفرش لا تتغطى. Merci. Pas de rien خويتي. ظهر لي فيك sympathique، تحكي français؟ Bien sûr، ال patron نتاعنا موقاوري وكان مش هنا نترجم للخدامة راهو كلاهم في كرشو. واش سماك ربي خويتي؟ أنا اسمي فلة. فلة؟ فلة لا شاهدة في قل أغلى في سلة ليس إلا فلة، مذيعة في رطانة حنانة ولا هاربة من مجلة. أه هكا فلة لا طالة لا كعبة غلة. أوه قتلتني في حسناتك. اسمع أنا حلوة؟ ترى نذوق حلوة حلوة خيط. قل لي حاجة أخرى. عفسة رجلك تقعد في الحامة محلاها كي تصب النا ونشرب ماها يا فلة. اسمع حتى صحابي وصاحباتي من كثر ما انا حنانه وزعبانه واحلى من عسل النحلة يعيطيوا لي يا قمر الليل. قمر الليل مدهون بالزبده. ايه الزعبني علي يا فل خويتي راني تيم، عندك اجر راني نحب زعبينك يا فل. عندي راقي شقيقي كيف يقلق يحرق حاجة. L'autre fois حرق قطوسه حقيقي شلق به شوقي صديقي تشترق شربق شقشق له شلبق فش دق. يا رب والله جلدي شوك يا فل. ريت لك سنتي محليها وكان نعاودها انا نشرب اخواتي مش موالف بحرف القي. انت ماما مرميجي بتخلف. اسمع ماما من فضلك من باب التربية. ما انا من باب السويقه. نشرف هنا من تالا الشقيقة. محليها مقياله في تالا كذلك في الزمالك. ايه وينك يا الشيطان الرجيم ماك تعرفني تي. وكانت تبيكي لها في مخها وماك زعيم فاخذ. ها وصلها لي للمرمى واجبد روحك، خلي الباقي علينا، ونوعدك وعد رجال ما عادش نستعوض منك ما دامني حي. اش تحكي وحدك اللطف؟ لا نحكي نو ثالث هنا. اش تحكيوا؟ اسرار عائلية اش عليك فيها. اسمع انت عازبه؟ خاطفت يا حليلي خاطفت. اي حنانه عازب ويتيم. عليه ماكش متزوج؟ ما هو عندي داده. شنيا ديده؟ تقولي انت امي يا امي، تسمع بها ولدت تهز روحها وتمشي ترضعها، قال تشوفي فيها تداور وكل اخواتي من الرضاعة. ان شاء الله انا وياك مش نخيال. ان شاء الله نمشيو نعملوا دور في الشط. Comment dirais-je تو؟ اش معناها؟ قلت لك قداش الوقت؟ تويك 2h30. 2h30 2h30 نمشي معاك de toute façon، اما راهو chacun pour quoi من تو. Bien sûr chacun pour soi. حتى انا عندي rendez-vous مع الشوقي. شكون شوقي؟ Maître nageur. Maître واشي؟ Maître nageur. سايب عليك منه 180 متر يحكي معاك. هيا نمشوا للمرأة نعرفك على المعذبون في الارض. هيا الشر البرة وبعيد. واش بيك فل خيتي؟ فل Oui. باش نقول لك الحاجة وما تغشيش عليا. قول. وكي تتغشي؟ تقول عاد. تاخذيني للبيع انت؟ اه قلت لك قداه عطاو فيك. لا هنا كلب. مش كلب بالضبط، غير درجين تنجم تقول. قال له تاخذني انا فله الفليو بالفم والمليو، بنت المقاول المشهور، بنت المال والبنون، ناخو فقير الحالة رث الهندامه، ناخو مرماجي عايش على كفتاجي. تحب تحكي مع الفتيات وانت ما تعرفش لك غدا. واش بيه المرماجي؟ ها البيل الساكنة فيها شكون بناها، وكان مشوا المرماجي راكي بايته الجليد. انا ديما بايته. هذاك هو مو البيت وكل باهي للمعدة. اش تقول؟ قلت لك اخدم تاعس حراقد الناعس، وبايك راني نعرف نشد المعرفة. اسمع بابا ما تجبدوش على لسانك نقصهولك. ها في بالي بيه مريض بالكراهيه والعداوة. قولي ليه مسلم عليك هاك المرماجي وقالك تحب ترتاح، خذ شوي من عرق الخدامة وخلطهم بدموع اليتامى وكل صبح يعمل جغمه، تو يولي حساس ويخلص الناس وان شاء الله لا باس. نرجع لك انت يا فل الحمامة. نراني ما نشرفش بيك، سمعتي ولا؟ شوفوا اللبسه والخيال والرقبة، ساكنة الفوق وكاريه لوطه واللي واشي. هنا ناخذ عجله تقول توكلي مع العميان بري مسمنك تقول مرضعاتك تراكس. بسم الله العظيم. إيه يمشي اليتيم وكل شيء ضده والناس تغلق دونه أبوابها، فتراه مبغوضا وليس بمذنب، ويرى العداوة لا يرى أسبابها، حتى الكلاب إذا رأت ذا ثروة خطعت لديه وحركت أذنابها، وإذا رأت يوما يتيما عابرا نبحت عليه وكشرت أنيابها. خلوني عالتو نرتاح شوي. سامحوني ما غير مزية باش نقدم ليكم ذات نفسي. اسمي الفايق ولد برواندهم، خلقت نلقى راحي مخلوق، مشوا في وجهي نقرب لايا ونسكن غادي منك جاي شوي من بحذايا، نشبه الراحي فولة وتقسمت عثنين، وجهي مشوا في وجهي اسود غامق ونشيع بالزرقية، ما نكساب من الابيض كان قلبي، الهواية الروح والعقل في روحي، السيرة متاعي الناس تعمل مشاكل وبعض ظالي لوجوا على حل، نا عندي حل ما لقيتش ليه. مشكلة. الظروف الاجتماعية كنت لاباس عليا، بمعيزي بنعاجي بدجاجي، ماشي في وجهي ناماني ولا فخر مدعي. دبرت عليا روحي قالت لي اشري كرهبة، شريتش كرهبة، شريت القطعة تتكسر نبيع معزة، القطعة تتكسر نبيع نعجة، قعدت النعجة لا والمعزة لا والدور لا والقار لا، باختصار مازلت كان حتى روحي مرقت فيا. يا شراية الروح، يا شراية الروح. مرحبا بكم أيها السادة في برنامج الأسرة البيضاء. نزور اليوم مجموعة من المرضى في مستشفى إن شاء الله لاباس. إن شاء الله لاباس يا بابا. ايش يوجع فيك يا بابا؟ راو متك وامسي، متك وامسي. ايش بيه؟ ضربوه جماعة بسم الله الرحمن الرحيم. كيفاش؟ دبروا عليه ولاد الحلال، قالوا ليه عندك كنز في الدار ما يخرج كان كي تذبح مرتك. هو ما عامل روحه حاج ويخاف ربي، في عوض ما يصمل بسم الله ويلفتها للقبلة غلمسها تغلميس منع هوشك هانو تكونسة، اما راو مرات يسرح. وانت لاباس ايش عندك؟ قول لي وشي ما عندكش بكل وليدي، من قبعت دماغي وانت هابطك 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 هابط حتى لصبع رجلي، ومن صبع رجلي وانت طالعك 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 طالع حتى ام هاني. واش حالك يا ام هاني؟ يا بنتي توالي بيا، علاش كرشك منفخه؟ باش نولد، باش نولد يا ولدي، صلي على النبي وانت يلم منك. نحن جماعة التلفزة. الزهمولة السوداء ذي هي التلفزة. ايوه هذيك هي التلفزة. غطوا هاك الشنت يا ولادي، غطوا رواحكم، غطوا رواحكم، التلفزة جت، غطوا رواحكم. هاك الرقد هذاك ايش بيه؟ هذاك جاي طلع ولد عمه رقدوه. علاش؟ لقوه ناقص نوم. ولد جنبه هذاك ضربه ضو. يا لطيف مخترك التريسيتي. واش من تريسيتي؟ ضربه ضو ولد عمه بشاقورة العرف الكرومة. علاش؟ اتغشش شوية طلع عليه الملح. تقصد طلع له السكر؟ لا لا ولدي طلع له الملح. اش عملوا معاه؟ وقف قدام الرئيس يحكم عليه بالمسوس. عجيب، بالمسوس؟ اي بالمسوس الميبد. باهي، والسيد اللي في التركينة؟ هذاك قال لك عاد عمره يشرب فاكر منكر، ما نحبش حتى نسميه. نهار غلط في كاس حليب على الخواه وهو مش مالف بيه، منع هوشك هانو مطيش صادي باي موت صادي باي يحيى. نا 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 من الحجيت ما شربتوش بت. هاني قلت لك ما تدريش عليه وقتاش يسرح واش باش يسكتوا عالتو. اش اسمك يا بابا؟ الحاج عجاج، من الحجيت ما شربتوش بت. بجاه ربي. ما تلزنيش بجاه ربي. مرة واحدة في طهور سمير ولد خويا حلفوا عليا وانا حاج بيت ربي وليت شربت. هكا هو. هذاك هو. بجاه ربي. ها ولدي ما تلزنيش بجاه ربي. مرة أخرى كي ربحت فك البرماسيون. تقصد البروموسبور. هذيك هي، من الفرحة نلقى روحي دودة. هكا هو. هذاك هو. ها ولدي هذاك هو، بالحرام لا عاد تنقولها. مش عيب عليك يا حاج. اجرايرو اجرايرو ينعلو يا خزيه. الحاجة الفاتت نايا نرجم فيه معمة محمد، نسمع فيه يقول لي حتى بوي عجاج نسيت المخاوية. تبقى الحرام إلا ما الحاجة الجاية كان خلوني نهز معايا المردي ولا الكنتول نرجمو بيه ثمش ما يخطاني. على كل هذا مش موضوعنا. وانتي امي اش تعمل في بيت الرجال؟ نكره نسويا، نجي نطل على الحاج نوسع عليه في باله ويوسع عليا في بالي. اش معناها؟ اش تحكيو؟ نحكوا عاوز قال ربي والنبي يا ولدي وشي تو هكا ولا لا مخلوق؟ اي نحكوا عاوز قال ربي والنبي، وانت واش خاشش شعيرك من طاجينك؟ سامحوني ما نقصدش. شنو جو السبيطار لهنا عاملين معاكم المليح؟ باهي قلت لك جو السبيطار. نتكونسة. اش قال؟ يا اخي مازالوا يتفرجوا علينا في التلفزة. ايه قال لي كل شيء بالقدا. هاي اسكت يعطك بنت البرق تحوف عليك في الخلال مخلي، نستحمدوه وليدي ونستشكروه. يا ربي يا ربي يا النبي يا ربي حني يا لطيف يا ربي يا حلالي، راني نحس فيه ياكل ما ندري واش يمضخ يا خياني يا ربي. هاي هاي حبس الكاميلار يا ربي، خلص وحل المخلوقة كما خلصت وحليناك العام. شنو حاجة تفدلك؟ واش من فدلك هاك العام؟ اكليت شوي هندي على الخواء ما يجوش حتى 20 حارة، 3 أيام ما خرجتش من الدار، والناس البرة تسجع فيا وتستنى في النتيجة. شنو تعدي في البكالوريا؟ ها ولدي النهار الثالث هز ربي متاعو خرجت، عرضتني نسوين بالزغريت والذري تلعب بالفوشيك ورجال تصافح فيا وتهني فيا، وناهازي داية تقول عليا جبت الاستقلال. الهندي القريفاي على الخوا ولا الهندي؟ قول يا ربي يا ربي هالنبي يا النبي هبا تجاني هبا تجاني بابا نجيدة بابا نجيدة بابا نجيدة بابا نجيدة راي ليك عصيدة راي ليك عصيدة، وكان جي حذانا وكان جي حذانا وتلعب معانا وتلعب معانا. السنيقة مرقب السنيقة مرقب. واحد يبيع في الهندي تكوانست ليه الكروسة في قلب السكة وال train جاي. يا مختار يا مختار راح بعد معايا الكروسة يا مختار خوي. ال train وصل بالضبط وهو قال واه توا مختار اسمع اسمع النقرة. امرأة أفقر من الفقر ناب عليها ربي ب5000، قالت ناخذ بها شوي خضرة من ال marché. يا خالي يا خالي الخضار عندكش ما عندوش، زيدني وليدي ربطتنا تراكس. الحصيل وقضت قضيات باهين، جت باش تخلص ضربت على 5000 ما لقيتهاش. دراهم ولاد الحلال نحو هالة في ال marché، هبلت كخرت حبت تقول 5000 سرقوها لي. يا خالي سرقة لاف خمسوها لي، يا خالي الكسيبة سرقة مسقوها لي، مسقة لاف وخمسوها لي يا حلالي. واحد من الريف يعمل في stop، حبست له 404 بشي، قالوا له نحن 3 من قدام كان تركب من تالي مع العجل. طلع سي خوينا من تالي في ثنية ثم صعدة يزلق العجل يطيح من الكرهبة. كي وصلوا جو يتفقدوا في العجل ما لقوش. يا اخويا وينو العجل؟ العجل ما وطاح. إيه علاش ما تقولش؟ ما نقولش. علاش؟ علاش ولد عم؟ اش عملنا لك؟ وكان طحتنا باش يقول لكم هو. شايب متقدم في السن بالبدون متاعه وهو يلوج على القاس. يا ولي يا وليداتي فيكمش ولد حلال يوريني الكوكس متاع القاز. ثم وليد ما عنده ما يعمل في حياته، حب ينصب عليه، وراه دار قدامها برشا ناس ضراه حشاكم 800، قالوا له هذاك الكيوسك. مشى شوية بنيته على اساس باش يشتري القاز، بجنبه واحد قال له عظمه الاجر يا بابا. الفجر نقصد على الزيت. لا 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 الزيت عندي انا راني على القاز. واحد يسرع ياسر بالكرهبه ضرب زوز من الناس قاصين الطريق وهبط حب يشوف اش ثم. واحد منهم يعيط يا حلالك صارني يا خوياني راوك صارني يا حلالك رعاية شدوه ما تسيبوشو. طبس عليه قال له يا راجل قداش ما تحشمش، ها مسقتك في الراجل بحذاك ميت شوفوا ما عقله قالش كلمة وانت عكسره شعلت فيا. ولاد صغير ما يجيش عمره 14 دخل الحوانت، يا خالي راي مسلمة عليك دادة وقالت لك اوجاك بسام ولدي، راو قلت له التخمام بيع ليه دبوزة كول خلي يشربها في كرشو، عندك اجر في نهار الجمعة. اللي غاضني يا مخليق الله، الحوانتي عوضا على ان يعطيه كف تربية باع له دبوزة الكول، مشى اكل وليد يحتسي بدون ان يستحي، وين؟ في قلب الشارع. بالصدفة ربك يعطي خيره بروقات ورعودات، قالوا له يا طفل برا روح السحاب جاء. جا وحده. إذا كانت تحب تمنع من التقطيع والترييش ومن لدغات البشرية البس قشابية. قشابية familiale تلبس حتى 3 رجال. قشابية حراير تالا محبوبة من تالا لغواتيمالا. قشابية عين دراهم موجودة حتى في ستوكهولم. قشابية ديا ديا ما تحميك من الصقع والكرف وجليدة. كان قصعة متاع عصيدة، عصيدة بالزبدة باهية يسر للمعدة والقلب والكبدة. إذا كانت تحب ترتاح من مصروف الدواء كول العصيدة بالرواية. ثم دالة مرة خطرة واحد مرض بلا سوقه رتحاته عصيدة بسقوقه. عصيدة بسقوقي باهية لعراقك وعروقي. إذا تحب تعيش وتربي الريش كول الكسكسي بوتشيش. كسكسي بتشيشة الشعير وبالحليب الرايب منفعة صافي للصغير وللشايب. فيش فيش double فيش كسكسي بوتشيش شليبي ليبي ليبيديش. مرحبا بيك سيبو ترعة. وبيك أكثر سيبو رقعة. يا حسرة سيبو ترعة على أيام زمان. إيه يا سيبو رقعة، إيه يا حسرة على عظم العربي والزبدة العربي وخالي العربي. يا عسل على حسر، يا حسرة على عسل، الله يرحمه. تعيش وترحم سيبو ترعة. ما غير مزية سيبو رقعة. يا حسرة حاشاكم عديدتي كان ديا ديا للانتحار. تويكا تعمل كيس يشيخك في راسك. يا حسرة على الأخلاق رحمها الله ورزق أهلها وذويها جميل الصبر والسلوان. انهير قلت نرفها على روحي، خرجت نترجل على رجلي، قابلتني 5 دينارات. انهير مبروك، طبست باش ناخوها، اتكلم لي صوت قال لي خلي 10 دينارات. قلت له عايش ولدي راهي 5 فقط. ازهر في وجهي قال لي عندك بونية صحيحة. قلت له راس ولدي لو كان عندي لا نبغضك. قال لي مالا خلي 10 دينارات معلية يا سيبو رقعة. كان كملت 5 من جيبي وقلت له هاي 10 متاعك وسامحني. نهار ازرق عليا. قلت انا صرافت نكمل ندخل للصطاد. وقتها تلعب الترجي الرياضي الصفاقسي ضد لحد الرياضي الساحلي، وانا داخل يا سيبو رقعة قابلتني عركة زوز يحكيوا بلغة غريبة. شبي في بيك خوفي بويا، البلا في باد بتا في باع عكلا في باع، الفبا في باز بتا في باع عيني في بيك، نعطي في بيه الو في بلدي يا في بلعب بيه في بيه البي في بيس، با في باهي الري في بيس نعطي في بيك بدي في بم. اشبي في بيك اشبيك يا ولدي، تاتا هكم وتاتا طفل وتاتا هجم وتاتا جلطم وتاتا مسخر على العربية وما أدراك ما العربية. راسك كالطبورية إن صح التعبير كما قلت أنا يا سيبو رقعة. مشكور وبارك الله فيا. كيف حالك والزمان شرنبرو؟ قال له بخير والأمور ترلي رلي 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 رلي. يا الشافعي، شافعي. واشي يا شاف واشي؟ ما شفتش عاشة؟ عاشة شكون عاشة شاف؟ عاشة الشعشاعي. عاشة الشعشاعي مشيت تحش في شوية حشيش للعلوشة شاف. وشهابة ما شفتهاش؟ شهابة شاف مشيت تشري في شوية شوربة تشيشة بالشعير من marché بوفيشة شاف. شنو الشافعي؟ شوربة شعير في شتا الشافعي في شتا الشاتي، وشريفة ما شفتهاش؟ وش يا شاف وش؟ شريفة recherchée يا شاف، في ال recherche شاكشكتها تشربيك وشربكتها تشكشيك يا شاف. شريفة وشادلية والشادلي وشريف والعياشي وشعبان ومشوش الشواشي وشوقي وشهاب وشكيب وشاكر ورشيد الوشواش 15 شاكشكوها يا شاف. شدهم شوشان المفتش يتعاشوا في شكشوكة خرشف ويماشمشوا في قشور المشماش تمشميش ويطيشوا فيها في الشطة شاف. بشر شر وانتشر، كيفاش كشفهم؟ كيفاش شلق؟ ثماش شرشورة شاف حدا الشانطي. ما شفتش. مشى شوي شاف شايب كاش كيبو كشاش مشى على الشمعة ويشيش بشي يشبه للشوكولاتة فهمتوش وشية يا شاف، ويشوي في شحمة يا شاف. شوي شك الشايب يا شاف كي شاف المفتش وشان شامر عدبشو وشارف عكوش فرشيش يشد شد شد شد. شدوا ولا ما شدوش؟ شايب شارف يا شاف. المفتش كي شافه فشل شادوا بالكمشة ما تحشمش. شايب شاحب وشارف وتشيش ومشعل شمعة في الشانطي. اشعل الشانطي شعل الطربوش قشة بيتك شكون يشري قشة بي وشادوا من شعره يا شاف. اشعار مشبشب مشوشط ومكاشر ده شاف. هيشة شيطان مش هو بشر. وشريفة شو شوش والشلة شدوهمش؟ شدوهم يا شاف. وقتاش؟ في عشوة 11 13 أنا ماشي شلي بيديش تشاو يا شاف. شكون شدوا المفتش وشان يشوي في شريف في شحمة؟ شكون شدوا المفتش وشان يشوي في شحمة؟ روفي علي روفي، روفي علي روفي، أصبح وجهي كبنطوفي. روفي علي روفي، أصبحت أبعبع كالخروف. اق ووسس ظهري، إش لوننا زهري، اغ بر بربر شعري، فصار كززة الصوف. مرضت بالروماتيزم بالبونتوفي بالبرد والقفقوف. روفي علي روفي، أصبحت لا أفرق ما بين الفعل وال adjectif qualificatif. روفي. كثرت ديوني، كثرت ديوني حتى تعودت بالبخس والكفوف. روفي. تعلمت القلبة، تعلمت الفصعة وقلة المعروف. تعلمت الخمرة القرضة، تعلمت الميسر والنوف. روفي. يا للحشمة يا للكسوف، كلما أتخيلك يجري علي جوفي. يا من جعلت جيبي خاليا من الدزة ومن المصروف، تو تشوفي، تو تشوفي يا ظروفي، تو تشوفي، تو تشوفي. لكان بالخاطر ولا كان في النية، هالدنيا مشاكل طمزت لي عيني. لكان بالخاطر لكان في النية، هالدنيا مشاكل طمزت لي عيني. عيني عيني احلى لي عيني. يا ولادي. يا اولاد الدنيا ذي راي زهور، كل حد وظاهره الفرتونه، الواحد يا يخلق يا ما يخلقش. نا مثلا كان ما خلقتش ما ثم حتى مشكل، كان خلقت ثم حاجتين، ينجي ينسى ينجي يذكر، كان لا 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 جيت تنسى ما ثم حتى مشكل، كان جيت تذكر ثم حاجتين، ينجي غني ينجي فقير، كان لا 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 جيت غني ما ثم حتى مشكل، كان جيت فقير ثم حاجتين، يا نطلع ذكي يا نطلع جاهل، كان لا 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 جيت ذكي ما ثم حتى مشكل، كان جيت جاهل ثم حاجتين، يا نتعلم الكورة يا ندخل نقرا، كان لا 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 تعلمت الكورة ما ثم حتى مشكل، كان دخلت نقرا ثم حاجتين، يا ننجح يا ندوبل، كان لا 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 نجحت ما ثم حتى مشكل، كان دوبلت ثم حاجتين، يا نجيب ولي امري يا يطردوني، كان لا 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 جبت ولي امري ما ثم حتى مشكل، كان طردوني ثم حاجتين، يا نتعلم صنعة يا نخرج للخارج، كان لا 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 تعلمت صنعة ما ثم حتى مشكل، كان خرجت للخارج ثم حاجتين، يا نتعرف على بنية صغيرة يا نتعرف على عزوز، كان لا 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 تعرفت على بنية ما ثم حتى مشكل، كان تعرفت على عزوز ثم حاجتين، يا تمرضني يا نمرضها، كان لا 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 مرضتها ما ثم حتى مشكل، كان مرضتني ثم حاجتين، يا نعيش يا نموت، كان لا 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 عشت ما ثم حتى مشكل، كان متت ثم حاجتين، يا ندخل الجنة يا ندخل النار، كان لا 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 دخلت للجنة امين نحن والسامعين ما ثم حتى مشكل، كان دخلت للنار ثم حاجتي منه ثم حاجة واحدة يا ابوي يحني، حاجة واحدة يا رب عني. هي استراحة مع الشيخ الذكار جوزيف بن عمار. واللي قارب العربي وبالسوري كعبلة، ويا اللي تحكي بالسوري وبالعربي تفلة، جدي أقول ونقول ومعناها نودي صار، لقورة الباب والدار يسموها لا ميزان، الحديقة لجردة قلنا نقولوا قرقولات، طاحونا لمولا الكسرة بالسوري قالت، الدوزان ومطريال ولا معلقة لا تريال، الملح يعني سلع سل الغشة مش وميل، الماء معناها لو والصحراء ولا ديزير، الجلد نقولوا بو والجمال درومادير، الكلمة الواحدة مو برشا يسموا فيها ترو، سخونة نقولوا شو الغلطة نقولوا لها فو، الخشام نقولوا ناي والو ذاني لا زوري، الشمس ولا الصولاي الفصاصة بالسوري، المفتاح نقولوا كلاي والدبوزة لابوتاي، الورقة نقولوا في الشاي بالسوري اسمه تي، حليب المعزلاي حر صحيح نقولوا براي، القمح نقولوا بلاي فاطي جاي بالعربي عي، أو يلعب جوش هرشي وجل تروف الجيه، لم توقف ومراد مريف كان طجاه عديها، لا كوميدي الفكاهة صعيبة ديفيسيل، الانتليجنس النباهة والمساطة كان بسيل، حاشاكم اللي تقرا بالعربي والسوري كعبلة، واللي تحكي بالسوري وبالعربي تفلة. واحد يبيع فرن في قلب l'autoroute، الناس بكرهبها متعدي وتخزر في عجب ربي. ثم واحد حبس بكرهبته وقال له بقداش البهيم؟ ثابت روحك ولد عمي تو هذا بهيم. قال له مش معاك نسأل في الارنب. واحد جبري اعظم من هم الكعبة لابس سوري، دخل ال pâtisserie قابلاته فرنساويه، حب يتعرف عليها باش يقولها تاكلي حاجة، قالها tu manges quelqu'un؟ خزرت له قالت له tu blagues، معناها تفدلك. يا قهواجي زويز طابلاق يرحم امك. الو الو، اسمي حمادي ونحكي مع جنابك الموقر من بوفردة. شنو يا بوفردة؟ لطف عليك بابا خويا، نقصد السجن المدني. بالمناسبة السعيدة نهدي غناية كارلوس سانتانا. لزوجتي العزيزة ونقول لها إذا كان باش تسقطي بالذي هي أحسن فبها ونعما. قلتي لا. صلي على النبي يا عيش خويا صلى الله عليه وسلم. المرأة والصغير يسخالوا الراجل على كل شيء قدير. مش مشكل يا زوجتي العزيزة. يمين المربوط في صدره ولا يامو بينما. الو الو الو، شكون معانا؟ حزر فزر طلع فزر. تفضلي يا عيش اختي، لشكون تهدي الاغنية؟ اهدي اغنية كارل السلطانه لكافة الاغنياء. والفقراء ايش عملوا لك؟ ما عملوا لي شيء، لكن d'origine نكره الفقراء والتعساء، ما نعرفش عليه. نتصور حتى هما يكرهوا الطائفة والطريفه متاع سيادتك. تفضل كمل. كما أهدي الأغنية لخطيبي في فرنسا ونقول له merci mon amour على كل 5 مليون اللي بعثهم لي، والشركة العزيزة الغالية تهبل تهبل. Au revoir. أوه حقا زعما نسيت باش نقول لخطيبي ça y est راني عرست. Bye. هالو الو، شكون معانا؟ شكون معانا؟ نا. شكون سيادتك؟ ناهو. تفضل بابا. تفضل يا بابا تفضل. واش بيك تعيط؟ تردني شطرش. سامحني يا بابا، منين تكلم فينا سيادتك؟ يا خنايا خنايا منه. انت هو. يرحم والديك، صحيح وليدي ناهو. وانت منه؟ انا هو. هو جلين وليدي. منين تكلم فينا سيادتك؟ من هنا. منين من هنا؟ ياه منين من هنا؟ اخنا داري. اي من ماوى العزعز. لشكون تهدي الاغنية؟ الغنايه نهداها الذرايه الكل. توسف او اسمه يوسف يخدم في ستاك متاع الضوء، ويونس يخدم في ستاك متاع التريسيتي، وعبد الستار في ستاك متاع الماء متاع السبالة، والعربي ولدي عنده المواد التغذوية متاع الحديد والسيمان. ونقول ليه طلع عليا وجيب لي حكة نفة، ما كانش بالحرام المحرم إلا ما نشكي بيك، ونقول لهم منين قاعد تجيب في الفلوس. شكرا ليك بابا، بالسلامة. الو الو، الاسم الكريم؟ اسمي منانة ونكلم فيكم الجبان. بسم الله الرحمن الرحيم، حتى الموتى يحكيوا. الا الموتى يموتوا ما يتفرهدوش. شنو جوك يا امي في القبر؟ اني وليدي مسلكتها لاباس. لشكون تهدي الاغنية؟ نهدي غناية سلطانة للمسؤولين عالجبانة، ونقول لهم دانوا لينا صور النهارين ولاد الحلال سرقوا ليا يديا باش يكاسكسوا باها لأمة محمد. حيين يسرقوا فينا، موتى يسرقوا فينا، قول لهم يبنوا لينا صور النهارين نسمع في شي فوق قبري، ناس خالو زلزال وهو ضراه بهيم وبهيمة، ما احلى لهم ال rendez-vous كان فوق مني. نهدي الغناية الذرية وبناويتي ونقول لهم يجوا يبدلوا قبر بيهم من بحذايا. علاش اش بيه؟ اعمل لي الفضح. ما يطلوش عليك اولادك؟ ما اللي دفنوه ما زاروه، اليوم 20 سنة لا من طلع ليا ولا من وقف عقبري، نسيتوا واش جرى فيا عجالكم، عشتوا قدنا. شيخته في الدنيا قدنا ألهاكم التكاثر، تسخنوا رواحكم ما تموتوش معكم توجوه. لما رمي بالقنطجوب تضخرمت شرف خطر، وفاض بالخرب عقله كأنه البشفطار. لا فهمت حاجة بالخطار، ومداشر بالعيكتين تحسرمت شرافته فخر كالخربعبل، وتفشخل الفيخاء في شحط الحفافة مشكلته بروكة البعبعبل. يا ماريا. She reminds me of West Side Story. Grown up in Spanish Harlem. She's living the life just like a movie star. To the sounds of guitar played. Stop the looting, stop the shooting. Big biking on the corner. See, as the rich is getting richer, the poor is getting poorer. لك بصلة ولك بيا يا شمتي يا ماريا، لك بصلة ولك بيا يا زايد على همومي. لا ينظفك واد سرات ولا مجر داكي تعومي. See Maria on the corner thinking of ways to make it better. Somebody just said see you later. ماريا يا عين البومة يا سوالف ذيل البهيمة. ماريا يا عين البومة يا سوالف ذيل البهيمة. كي نتفكرك نتقرع اللفت وتتحير مشاكل قديمة. والله كي تتعجني من جديد ما تجيش في ظفر حليمة. يا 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 و thank you very much. أيها السادة الكرام، نايا عرست. نهار دخلت للدار نلقى دادة مشاعلة النجمة وسابق ربي والنبي محمد، ومن يذكر الله لا يخاف على شيء، وما حمد والطاهر. أداد وش ثم؟ ماني خذيت ليك ورادة بنت خالك بالقاسم. هاني ما نعرفهاش ورادة. والبجنبك وليدي وشي. اتلفت ما فهمت شي، كخورت يا ولادي. جيت باش نتفجع بطلت، قلت خل نثبت، كي ثبت جوجمت. جيت باش نزلق فصعت، كيف صعت لعبت عليا دوخ فشلت. اعثرت، كي اعثرت بركت، كي بركت هزيت عينيا قابلتني ركبه وين وراسها ما ثمش. يا ولاد تلفتي جاي خل نتعرف عليك. ليه هنا متلفتة غادي تو؟ يا حلالي ضراهي بالحق متلفتة جاي صغيرة خلاص، خشامها واحد ومخليق الله عمره 27 سنة، صغيرة بت هي حناكها حاشم من يسمع فيها الشعر. هداد هذا يا وخالي بالقاسم. لا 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 لا، هذيك راهي ورادة بنت خالك بالقاسم، امها متوحمة على معزة، خذها وليدي عندك اجر. هدادا خنايا جدع باش ناخذ معزة، جيت باش نهرب، جيت باش ننتحر، خفت لا نموت هرجع جي. الاعمار بيد الله، قلت نعرس. صبحة العرس فيقتني الفجر، قالت لي فز اني دنيت ليك قرينات تحت القاصعة، تقصد قرون فلفل. ملي دخلت للدار حلت معاها البركة، كاش ومستلبسة تقول عليها مضيعة ضربة جزاء. يا وراد اضحكي، هي ضحكت وبان لي الناب الازرق يا مخاليق. نواصي واعتب وبعض من سوين تتكلم دبوسة القاص في الكوجينة مات الدادة، ونظافة اللي فيها تكره الماكل المكلوبة، وكما تصبش عليها النوم ما تتبلش. حاجة واحدة باهية فيها شربها نظيف، لا شفتوها تخالوض راي ناقصة كامية، تحبني وتموت عليا، لا شفتوها تضرب فيا روعة مصلحتي. نهار قبل ما تحزرني خرجت باش نشري طرف حوت متاع بحر، وقتها هي ليه يتحاجم في لحيتها، رجعت نلقاها عطاته للقطة، قالت لي جايب لي حوت ميت توكل فيا في الجيفة ما تخافش من ربي، وطاهبت عليا بالموس الله يرحمك يا دادة في وجهي، ناماني الكسيب 6 دم ندبر بيهم في راسي، استر ربي الدم كي شاف ورادة جا باش يخرج يجمد، ورادة تجمد الدم في العروق. أيها السادة الواحد ياخذ امرأة في جرتها الخير والسعادة، نعطوني القرادة الشر والبلادة، لا منظر لا عبادة، نبات متحمل وسادة. أيها السادة الله يرحمك يا دادة. ها نبيل، نبيل، ها نبيل، برا برا منك غادي جاي، برا منك غادي جاي، ها نبيل. وه انا راني بنيه، ماكش قاعد تشوف الجمالي وكمالي وخيالي. نبيل متاعك ما يجيش في بلوطة نظمي خطيبي. نظمي؟ ايوه ظهر بلوطو، هذه هي الرجاجيل. راجل ونفس. L'autre fois بعث لي شركة كوبغا و lunettes Persol من فيينا، امشي من قدامي ما خيبك. سامحيني بنيتي يا ناس خالك نبيل ولد بنتي، هاكم تشبهوا لبعضاكم كي الحمص. انا كيما حمص لو كان نوصل عيني نشرمها، اما نخاف على عدمها حتى يجيب بابا تنقلك. بنيتي يا سامحيني راني حتى انا اعوذ بيك. انت كيما بابا يخصك، بابا راهو كوكو كوكو في الشوق دوقو. كوكو كوكو فاش؟ في الشوق دوقو. وهذايا بسم الله العظيم انس ولا جان؟ ولا تحسبوا كيفك انتي ريفي ريفي في البزق الليفي. بابا كنترا بابا كنترورا وماما ما بابيسا كنترو بابا دي هاني ها جهرب والله. لا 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 صادقة بنيتي. اخا قولي لي منينك صغيرة لعبتيش بالرماد، عفستيش على الدم وما صملتيش؟ بالعكس انا الساعة متواضعة ديما نسلم عليه. على خاطر بنيتي تقريب مسكونة. Qu'est-ce que cela veut dire مسكونة؟ مسكونة روحي كما قالوا العملاء العلماء، معناه يتكلموا على لسانك جماعة بسم الله الرحمن الرحيم. اوه اللطف. اخزري لي ترى بنيتي في عيني. هكا ça va؟ Ça va. شنو رايك في جمالي؟ ما مشو جمالك برك بكلك بنيتي، ما فيك ما يترمى. زيدي يا بنيتي اخزري لي شوي في عيني، عندك اجر في نهار الجمعة. حلوة انا؟ تفوه على كني الفي. ايه لندرانا براش ونوقف عاقوايم قدي. حذاكش بنيتي دار للكراء. ناوي منه نوى الحقتيني. يعطك البعيدة حريقة في دار ضيقة. بري بري يلعب يا طفلة، بري يلعبي، اقطايعه كل تم تتهني، لعل تسخى ليه راجل عنده 3 ديار ملكه وعدى عمره كري عليه بملكه كري. لا عزوز تضحك ليه يمشي يكري بحذاها. ظهر فيك مغيارة وحلوة وصحارة يا عمي نوى. عمك نوى وحيه فارك يلعب عزبيب وراسك ماشي ويوجع فيا باش تقلبي منظرك، ولا والله تو نحكم نوذق نشد نخشش صباع الشهادة. في البلعوم بتاع قرجومتك رومتك، ونجبد سيادتك من حرجوطة كالحوطك، نخليك بلا بلحوحة. هو منين تجيب فيها les vocab يقتلوا بالضحك. ايش تعمل في حياتك انت يا عمي النووي؟ غناي وفنان ونقول الشعر. موهوب سيادتك. ها هبهوبي قداك سقاك شقاك دقوق دوق الحواقه، هديت هبهوب هديت هداك صدوق دوق الحماقه، هديت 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 مديت هديت. كيفاه يجيك الكلام هذا؟ يهبط هبوط وينزل علي نزول من عند ربي كي الصاقعه، خصوصيا كي ضل قاعد حاشاكم في المستراح. وانت يا عمي نوى ايش تعمل في حياتك؟ يعني مازلت تلميذة في الثالث يوم. ربي ينجحك. شنو المطرب اللي تحبه، سيلين ديون والا باتريك بريال؟ لمن هم أظام؟ نحب ام كلثوم. شكوني ام كلثوم جارتكم؟ صار انت ماك الجماعة ما يسمعوش بام كلثوم. ايه، وكان جت الدنيا وجيتنا مسهول على الغناء، ام كلثوم وعبد الوهاب وفيروز ما نبيعهم كان في الصيدلية المركزية مع الدواء. واش باش يوليو هذوما؟ اسمع يا مخلوق، سيي راسك وجعني. راسي انا يوجع في راسك انت يا عمي نوى. عم مني ولا تسخالي الذهبات باش يصغروك، وانت لبعيدك يعقرب الريح، لا تتاكلي لا يلعبوا بيك. حاشا نعمة ربي مجلدة وصفرة بكلك، تقول عليك طايبة بالكركم. هنو مرتنا اكي داخلة على الامتحان، ربي ان شاء الله ينجحك اختي المخلوقة غششتها. راهو بالعربي بيها اللهم عافينا يقولوا ليها كوكو كوكو في الشوق ودوقو ولا واش من غريبة. خير لا نزيدو نباصو باش شوفي بنيت باش تحبي نرضيك ومسحها فيا. انا ما نرضى كان كيف تغنيوا لي اغنية حلوة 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 كيفي انا. بري ترى نوى يرحم امك. برا سيدي نغنوا لها غنايه ان شاء الله، كل شيء لله. عندي عزيز قطعية سعداك المحمش، كل صبحة تشريها ليا تلم عليا الناس، شارف كبا كيف الحية تقول ثعبان حناش، حلالي ما جاري فيا ومنها شاب الراس. ناوية ودرقية خذ مني الكمباس، لا نحب نولي شنتية خذ لي مرسيدس، ونحبها زرقة سماوية وما خدمتش خلاص، وشري لي صاغة ذهبية من ذهب البقاسة. هيا يزي فك عليا ناراني البزنس، تعبتيني ها زقطية خشم المهرس، تبدل لونك الجنية راك رعبتي الناس، شارفك النعجة الغدية ضاربها الفراسة. هيا هيا هالنوى برا النوي برا، الله ينورك. تعرفني انا اول بيا كن دربي الاخراس، جميع امدادي عشقوا فيا ياسر بالكداس، لكن حبك بدع بيا وركب لي الهلواس، زعما خلاع خسارة فيا في وتيل بونواسه. هيا نوى نمشي بونواس، نمشي بونواس وما تكفريش يا نوى. هيا نوى هيا. اشترى العالم قز الدولار مطيش، اشترى العالم قز الدولار مطيش، نحن ثلاثة بطالة أنا والعربي وعلالة، من قهوة القهوة جوالة نلوج باش نشيش، اشترى العالم قز الدولار مطيش. ملوش كان على الغافل اللي متفرهد ولا حافل، نتخبى كيف نشوف الرافل بعديك نولي نفيش، اشترى العالم قز الدولار مطيش. دلونا برشا على خدمة نسترجل باش ناكل قدمة، دلونا برشا على خدمة نسترجل باش ناكل قدمة، خفنا لا تجينا كيف الصدمة وكيفاش نشيخ ونركش، اشترى العالم قز الدولار مطيش، اشترى العالم قز الدولار مطيش. هكا كان احنا عيشتنا ملوش كان على راحتنا، هكا كان احنا عيشتنا ملوش كان على راحتنا، الخبيزة الباردة هوايتنا والمهنة قطع ريش، اشترى العالم قز الدولار مطيش، اشترى العالم قز الدولار مطيش.